بركاتك بركاتك يا شيخ عامر، بركاتك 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 يا خال، ادعينا معاه. ماشي. ادعي لنا ادعي لنا، دعواتك يا شيخ. السلام عليكم، أنا الحاج عامر المهدي منصور، حجاج عن المنطقة الجنوبية، وقالوا لنا موعد الطائرة الساعة 12. توكلت المطار زي الحجاج، وقال النية ماشي بيت الله إن شاء الله. أول ما جيت المطار ولا الوفود الحجاج تجي المطار ويستقبلوا فيهم استقبال تبارك الله، اللهم صل على النبي. خلاص جيت في الأخير إني في المطار محسوب آخر مجموعة، وإن جيت خذيت جوازي قال لي عندك مشكلة أمنية في الجواز لكن بسيطة تنحلها لك. الحجاج الآخرين كملوا لهم إجراءاتهم ركبوا في الطائرة، الكابتن قال بنطلع ما بنستنى، خلاص سكر باب الطائرة وطلع. جاني بتاع المدير الامن المطار قال لي لو ان شاء الله غارب ان شاء الله ما قسمت له، قلت ان شاء الله الطائرة ما تطير تو تجي في ماشي بيت الله ناوي النية. خلاص ردوا قال الطائرة عطل، كلموا الكابتن افتح السلوم بتاع الطائرة خلي السلوم يجي يرفع الحاج اللي قاعد، قال ماني فاتح الطائرة محركها والع. وجاني نفسه مدير الامن قال لي ما تكدر بالك ربك ما قسمت له، قلت له والله منادي ماني مروح من المطار. طارت مرتين وردت من جديد، كابتن قال لهم والله ماني راكب كان ما جبتوا لي عامر. تو احنا في بيت الله الحمد لله.